دجاج مقرمش وبنين مقلي مع فخيت في الكوشة. قطعت الدجاج ديالي ووجدت، درت 3 حبات بيض مع مغرفه صغيرة bombée la levure، ملح، وزوج مغارف كبار bombée فرينه. درت في ال poulet الملح، كركم، خل وموتارد، وما درتش الزيت. ومن بعد حكمتو غطستو في البيض، ومن بعد درت في الفارينه هكذا. وكنت هنا وجدت الزيت تاعي خليته يسخن هكذا، ويجي مقرمش ويجي منفخ وبنين بنين بنين. وهنا درت البطاطا تاعي تغلى، juste ما رفدت الغليه طفيت عليها ودرت لها الزيت والكركم، يعني les ingrédients اللي درتهم في الدجاج، وديروها في الكوشة وتجي بزاف بنينه ومقليه، تجي هايلة. جا الدجاج مقرمش وبنين، نقول لكم جربوها، surtout رانا في اواخر رمضان، هذا واش يسلك. ونقول لكم بصحتكم.